السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع تكونوا مليح وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. كيما راكم تشوفوا جبت لكم حلويات اقتصادية وجافه وتجي بزاف بنينه. اليوم نبداو بحلويات العيد. هاد الحلوة بزاف بنينه، تجي بال citron يعني الليمون، وتجي بنينه بزاف. شوفوا كيفاش تفتت في اليد، والمقادير تاعها بزاف بسيطة. نبداو على بركة الله، نقولوا بسم الله. في ال récipient تاعنا نحطوا زوج حبات تاع البيض، من الاحسن يكون البيض بدرجة حرارة الغرفة. نديرو كاس نحولو deux doigts تاع sucre glace يعني سكر ناعم، voilà كيما راكو تشوفوا. نزيد تاني كندير le zeste تاع ال citron، بما انه هاد الحلوة تاع الليمون لازم تسحق بزاف ال citron. انا هنايا كنت درت زوج حبات تاع الليمون، سكرفشتهم ودرت le zeste تاعهم. voilà كيما راكو تشوفوا كمية مليحة. ونديرو قرصة تاع الملح ما ننساوهاش، نخلطهم مليح هكايا. ما تسحقوش تخلطوهم بال batteur، يعني حاجة سهلة، تمتم تخلطوهم بال fouet اليدوي، هذا الخلاط اليدوي. نزيد هنايا عصير تاع حبه ليمون واحدة برك، تجي واحد même pas ربع كاس. وندير الزيت، نديرو نصف كاس تاع الزيت. راكو تشوفوا كل ما نديرو مكون رانا نخلطوه. نزيدو نصف كاس تاع الزيت هذاك. شفتوا بلي المكونات بسيطة وتخرج بزاف بنينه. دوك هنا نجي ندير الفارينه، ندير زوج كيسان مع الاول. والفارينه على حسب اللي تشرب واللي ما تشربش، تسمى نتوما الكمية ما نقدرش نعطيها لكم بالضبط. وعندي وحده خميره تاع الحلوة وزن 10 غرام، نديرها كامل. ونبدا نلم العجينة تاعي. voilà نقعد نلم بلي بيديا ونزيد في الفارينه حتى نتحصلوا على عجينه متماسكة تكون تتلاصق شوية برك، ماشي حاجة كيما راكم تشوفوها في الفيديو. دوك هنايا كي لميتها كامل نجيب في récipient واحد اخر ندير sucre glace يعني السكر الناعم، ونحطو الكريات تاعنا لداخل. هذيك الكره اللي درتها نبلاطيها شوية ونغمسها في هذاك السكر الناعم ونحطها في السنيوه كما راكم تشوفوه في الفيديو، راهو يوضح لكم كلش. نزيد ندير معكم واحدة اخرى، شوفوا كيفاش درتها. والحجم تاعها ما ديروهاش بزاف كبيرة وماشي بزاف صغيرة، parce que فيها الخميره راح تزيد تتنفخ شوية. voilà كيما راكم تشوفوا نكمل كاع الكمية ونحطها طيب على درجه حرارة 170 درجه. هنا بعد ما طابت كيما راكم تشوفوا تعطيكم تحميره شوية من تحت ومن الفوق تجي بيضة. et voilà شهيتكم في الجنة ان شاء الله حباباتي. نتمنى كاع تجربوها، واللي جربتها تكتب لي في التعليق اللي عجبتها، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو و like باش تدعموني. مع السلامة.